السلام عليكم، أهلا بكم متابعي الكرام. إذاعة RMC الفرنسية تكشف السر وراء تحويل بنزيما لاعبي مزدوج الجنسية لمنتخب الجزائر. شاهد التفاصيل. صرح الإعلامي الفرنسي دانييل ريولو للإذاعة RMC عن تمكن الاتحادية الجزائرية من خطف لاعبي مزدوج الجنسية في الآونة الأخيرة، كان سببه أزمة كريم بنزيما مع ديدييه ديشان. وقال دانييل ريولو لإذاعة RMC: هناك نوع ما أثر لكريم بنزيما، يمكننا طرح التساؤل دوما عن سبب ما يحدث وما جرى له مع ديدييه ديشان، والطريقة السيئة التي تعامل بها المنتخب الفرنسي معه. وتكلم دانييل قائلا: أعتقد أن اختيار مزدوج الجنسية للجزائر وفي سن مبكرة سببه كريم بنزيما. وتابع ريولو: المشكلة في المجتمع الفرنسي الذي يلوم مزدوج الجنسية والجزائريين على وجه التحديد، لأنهم لا يشعرون بالانتماء لفرنسا، وهذا من حقهم، ولا يمكننا أن ندين ما يفعلونه، هم أحرار في اختيار بلدهم. واختتم الصحفي الفرنسي كلامه: إن كان قلبهم مع الجزائر فليذهبوا إلى هناك، ولكن علينا أن نطرح التساؤل حول عدم شعور شبان من الجيل الثالث أو الرابع للمقيمين في فرنسا عن عدم وجود انتماء منهم لبلدنا.